الرحيم. السلام عليكم. النهارده مع بعض بتنجانية وفلفلتين هنعمل احلى طبق مسقعة. قطعت البتنجان بتاعي طولي زي ما انتم شايفين معايا كده اهوت. ادي السمك اللي احنا مقطعينه بيه. في ناس بتخليه بالقشر، انا من الناس اللي بخليه بالقشر. كمان اهم حاجة يكون طولي يا جماعة، كل ما يتقطع بالطولي ما بيشربش الزيت. دي تكاية مهمة جدا، بشتغل عليها من زمان، اتعلمتها من شيف كبير كمان. حمرنا البتنجان بتاعنا في زيت. الطاسه بتاعتي دي انا مخصصاها لقلية البتنجان، السمك، البطاطس، مش عليا. مع بعض هم شايفين اللون اللي احنا عايزينه في البتنجان. احنا بنحمره اللون ده، اهم حاجه ما يغمقش مننا. بكمل معاكم تحمير البتنجان اهو، موطيه البوتاجاز عليه عشان نوصل للون اللي احنا قلنا عليه، اللون اللي هو الذهبي ده. يا حبايبي، بعد ما بخلص تحمير الكميه كلها بجيب الفلفل والبصل بحطهم في مادة دهنية، شوية زيت صغيرين على النار، ويا دوبك بحورهم زي ما احنا شايفين. ما بيلونوش معايا، بس يا دوبك كده هوت يتدبلوا مع بعض اهو زي ما احنا شايفينه. ده الشكل اللي احنا عايزينه اهو، الشكل ده اهو. بعد كده اهوت بروح حاط عليه اللحمة المفرومة. معايا اللحمة مفرومة حوالي تقريبا كده ربع كيلو لحمة مفرومة. بحط اللحمة المفرومة عليه وبرضو بدبلهم، يعني بعصج اللحمة فيه. طبعا احنا عارفين البهارات بتاعتنا في تعصيج اللحمة، ملح وفلفل. البهارات بتاعتنا الكبابة الجميلة جدا اللي اللحمة المفرومة بتديها طعم وريحة كمان. ما بكترش البهارات بتاعتي في الاكل. معايا التوم، حاطاله البهارات ومقطعه عليه فلفل، وبرده هتبله شويه على النار بماده دهنيه قليله، يدوبك شويه زيت صغيرين برضو زي ما انتوا شايفين معايا. ما بخليهوش يلون. بحط عليه حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده اهو هو بدأ معايا. بحط عليه شويه خل صغيرين، معلقتين خل تقريبا. شايفين حبايب قلبي؟ بعد كده الطماطم بتاعتي بيوريه ضربها في الكبة، مش عصرها في الخلاط، يعني فيها قطع كده طماطم بضيفها عليه. بطبق الأكلة بتاعتي حبايب قلبي اهو. بعد ما المكونات بتاعتي كلها جهزت، طبقة بتنجان عليها طبقة الصلصة مع بعضينا اهو. بحط عليها اللحمة المفرومة طبقات مع بعض. سايبة الغاز بتاعي شغال، ناسية نفسي. تمام كده اهوت. بحط عليها بحط كل مكوناتي، وبعد كده اهوت بحطها على نار واطية صغيرة بحيث المكونات كلها تتشرب من بعضها، الصلصة باللحمة بالبتنجان، على نار هادية على النار. شايفيني؟ معلش التصوير على قدي زي ما انتوا شايفين اهو. انا موطيه النار عليها. عندي شويه موتزاريلا بحطهم، مفيش مش مشكله، يعني الموتزاريلا يا دوبك الجبنه تسيح عليها، لو موجود موجود، لو مش موجود يعني مش اساسي في الطبق بتاعي. ادي الجبنه بتاعتي اهي برضو على النار بتسيح معاهم شويه. كده الطبق بتاعي خلص.
سهل وبسيط، ينفع فطار غدا عشاء سحور، وجبة سهلة وبسيطة وجميلة. ادي بعد ما الجبنة مساحت اهو، هبتدي اخلصه وهغرفه في الطبق. ده الشكل النهائي بتاع الطبق اهو. بيتاكل جنب منه عيش، سلطة، في اللي حابب يعمل جنب منه رز. بالشكل النهائي اهو. يا رب تكون الفكرة بتاعتي عجبتكم النهاردة. لو عجبكم الفيديو أتمنى تدعموني بلايك شير سبسكرايب، وتشيروا الفيديو بتاعي لأصحابكم وحبايبكم. شكرا.